السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم يا المشاهدين ديالنا؟ تنتمناو ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير والف خير. تنشكركم كلكم كاع اللي متبع معايا في القناة واللي ما متبعش معايا. دابا اليوم ان شاء الله راه نجيكم فيديو جديد، وراه غبرت عليكم في الفيديو ديال العروبية وديال الفران وديال داكشي، راه شحال هادي ما حطيت لكم شي فيديو. دابا ان شاء الله اليوم غادي نصور لكم واحد الطريقة ديال زمان، وان شاء الله راه تكون ما عمركم درتوها، كاين اللي تيديرها كاين اللي ما تيديرهاش. اليوم غادي ندير لكم الشحمه، واحد اللاطه ديال الشحمه وهي في الفران ديال العروبية ديال برا. واخا شتيوها ان شاء الله صبحات اليوم داكشي اللي بغينا حنا، بغينا الشتا عطاها لنا الله باش حتى شي شوية الارض تفزق، وكما قال لي زرع شي حاجة حتى هي تفزق وداكشي. وغادي نتمحنوا شي شوية في الفران باش غادي نطيبوها لكم في الفران، وغادي نوريها لكم كي جات وهانتوما معنا ان شاء الله. غادي نوريكم المقادير باش غادي نبداو. دابا هاد الخبزة ديال الشحمه اللي بغيت نوريكم الطريقة ديالها، كانت الوالدة ديالنا راه مازال حيه كما قال الله يشافيها ويعافيها، راها عيانه شي شوية. دابا راه هي اللي كانت تديرها لنا في زمان، واليوم ان شاء الله قلت غادي نشاركها معكم باش تعرفوا نتوما وغادي تعجبكم بزاف بزاف. دابا هي المقادير اللي عندنا. عندنا البصله هي عاد غادي عاد شلطتها، ما شلطتهاش رقيقه، غادي نطحنها شي شوية واحد الضريبة باش ما تطلق لياش الماء بزاف. وعندنا المعدنوس شي شوية ديال المعدنوس، وعندنا الشحمه ديال الكبده ديال الكلوه الله، الشحمه ديال الكلوه ديال الكلوه ديال ها هي ديال الكلوه ديال الكلوه ديال الكلوه الشحمه ديال الكلوه كي دايرة. ما غنديروش هادشي كله راه بزاف بزاف، غنقصو منه. غادي نطحن غير شي شوية. وهي خسرتي هادي زوينة. دابا غادي نطحنوها، غادي نطحن داكشي اللي غادي يكفيني، ديك الكمية اللي غادي تكفيني في اللاطه ديالي، باش ما تبقاش الشحمه غليظة. هانتوما غادي تتبعوا معايا، غادي بحال هكا حتى نديرها، وغادي نقطع المعدنوس ديالي، وغادي نطحن البصله ديالي، وغادي خلاص وغادي نوريكم العطريه اللي غادي نعمل. يلا بقاو معنا حتى الاخير ان شاء الله. كما قلت لكم المشاهدين ديالي، دابا هي الشحمه ديالنا كما تشوفوا كي طحنتها كي رجعات كي الغبرة، باش ما تبقاش ديك الشحمه واقفة منين تطيب تذوب، حتى اللي بغا ياكلها ما تجيش، بقى غير المذاق ديالها. حنا دابا ورينا لكم الطريقة اللي عزيزه عليه راه تيديرها، اللي ما تياكلش الشحمه ولا تيخاف على المرض ولا شي حاجة ولا كوليسترول راه ما تيديرهاش، وهي راه مرة ضروري بنادم خصو ياكلها، ماشي غيقطع حاجة خطره واحدة. والبصله ديالها نتوما تشوفوا راه قولوا هي دايرة جوج بصلات كبارين، بصلات النيت، ولكن نتوما على حساب بحال دابا الا كانوا البصلات صغار عندكم ديروا 4. عاود حنا عندنا اللاطه كبيرة، عندنا الصينية كبيرة، نديروا خبزه كبيرة. هاي وهذا المعدنوس، وهانتوما البصله، وهي العطريه ديالي. عندي التحميره، عندي الخرقوم والبزار، سكينجبير، شوية الملحة، شوية التحميره، شوية ديال عفوا ديال السودانية، السودانية باش ما تجيش حارة بزاف. عندنا شوية ديال الزيت البلدية، تشوفوا غير يكون جوج معالق، حيت هي الشحمه راه غادي تطلق البنه ديالها. وهذيك الشحمايه راه ما درتهاش كلها، نتوما تشوفوا راه من طحنتها راه، ولكن تبارك الله الشحمه زينة، حيت كانوا الكلوات كبار، الشحمه ديال جوج كلوات كبار. ايوا ودابا غادي نخلطوا هاد الشيء تا نخلطو، ما غاديش نطيبو، ما غاديش نديرو في المقله لا يتشحر، ما غاديش نحرق العطريه وما غاديش نحرق البصله ديالي، غادي نشركو بحال هكا وغادي نخليه، وغادي نجيب باش نشارك معكم العجينة ديال الطحين، عاوتاني الطحين العجينة ديالها. وهانتوما معنا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو باش تمشيو مع الطريقة. دابا غادي نمشيو للطريقة ديال العجينة. دابا عندنا هنا كيلو ونص ديال الحرش، قلت انا كيلو ونص، الغراف، هاد الغراف هذا هو باش عبرنا دابا باش تعرفوا حتى نتوما العبار ديالكم. درت غراف ونص ديال الحرش، ودرت غراف ديال الفينو. غادي نهز غير واحد شوية باش غادي نقرص، باش غادي نقرصو، باش غنقرصو ديك الخبزة غير باش تعرفوا العبار. وعندنا الخميره اللي عندكم في الدار ماشي مشكل. دابا غنديرو معلقه ديال الخميره، الملحة ديالنا خلاص كما قال على حسب، معلقه حتى هي بركة صافي. وغادي نعجنوا العجينة ديالنا، غادي نخلطوها، غادي نعجنوا عجينتنا الطبيعية بحال اللي تتصاوبوا الملوي ديالكم ولا المخمر ولا، المهم عطيو عجنوا مزيان ماشي غير تدوه وتردوه. بسم الله. غنفرق الملويات ديالي عادي، ملويات كبار حيت عندي واحد الصينية كبيرة. هاي بحال الصينية نيت هي دايرة الصينية والصوينيه قديمة وقديمة، عمرها واقيلا 40 عام ديال الناس القدامين الله يرحمهم ويوسع عليهم. خصني نديها لاخر ثمن نقدمها فيها. هاي ايوا، وكما قلتو هانتوما واخا تشوفوا خبيزات كبارين غادي نفرقهم بحال هكا، غادي ندخل فيهم الزيت مزيان والطحين باش ما يجيوناش من الداخل. ايوا وغادي نشاركو معكم بحال تديروا الملوي ديالكم ديال التلواي، حيت كاين اللي تيدير الملوي ديال الرغيفات، هذا غندير الملوي. دابا نوريكم هاد الوحدة هادي ضروري باش تعرفوا الطريقة ديال التلويه. ضروري العجينة خصها تفرق باش تجي من الداخل مفشه، ما تجيش كما قال معجنه. اسمحوا لي راه ما تنعرفش نفهم المعجنه من الكزامن نضحككم شي شوية. غنطول عليكم الفيديو وغادي نمشيو بالطريقة بحال هكا غير باش نوريكم. هانتوما باش قلت لكم العجينة ما تكونش جارية باش ما تقطع لكم، شتي فاش ما تكونش العجينة جارية شفتوا فين وصلتها. راه الا كانت العجينة جارية راه ما غاديش تخدموها بحال هكا. ها هي الخبزة ديالنا، انا دابا غادي نجمعها الملويه ديالنا، ماشي ملويه صغيرة ديال تبارك الله، راه ملويه واش من ملويه بشوية بشوية فيها 10 الله يلعب بشوية بشوية هكا باش تندخلها. هذه هي الطريقة اللي تعلمنا من الوالدة، اللي تعلم شي حاجة في صغرو تتبقى دائما في عقلو، واخا يكبر تتبقى في عقلو. ها انتم شفتوا. ودابا ضروري غادي تبقى غنصاوبهم بجوج وغادي نخليهم حتى يترخى باش نضرب، باش عاد نوريكم اللاطه فين غادي ندير طيبيها. فين غادي نطيبها باش ديرنا في الفران. علاش درت انا خبيزات كبار؟ حيت عندنا اللاطه كبيرة كما قال الصينية كبيرة، الصينية كبيرة. ودابا نوريكم عاوتاني الطريقة الصينية والطريقة اللي غادي التعمار ديالها. كما قلت للمشاهدين ديالنا، هي الخبزة راه طلقات، هي الصينية اللي قلت لهم، هذه هي اللي تتخلينا في الفران. درت الزيت الاولى ودرت لها الطحين باش ما تلصقناش هكا. دابا هي خبزتي نضربها في القصعه، تبارك الله كبيرة راه القصعه وما هزاتهاش. ايوا خصني نضربها على انا دابا غادي على دور الصينية. هيا غادي باش هكا تيديروا صحاب الزمان، هكا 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 تيديروا باش الدراري كلشي تبارك الله تياكل. دابا غادي نضربها حتى تلصق ليا معاها باش ما تجيناش غليظة. اييه مازال غندير وحده عاود غنعمرها وغندير وحده فوقها. هي خبزتنا ضربناها، هي التعميره اللي قلت لكم راه ما طيبتش البصله كما قلت لكم، نزيد نعاودها لكم باش غادي طيب النيت، غطيب في الفران صافي. ديك البصله تطيب وما تتحرق لا العطريه لا والو، تتجي واحد بنه واعرة. ما تروناتليش مزيان، رونها بيديا. خدمة بيديك ولا وييه لا خدت علينا اليدين. امين. نشركها، تشركات ليش من تحت المعلقة ما خداماش بحال اليدين، تشركات لي ديك الشحمه. دابا نتوما تتشوفوا التعميره واخا قوية، ولكن بغينا ديك البصيله ناكلوها تحيد علينا، تحيد لنا شوية السخفه. احنا سخفانين احنا سخفانين. ما بغيتش ندير لكم بالكفته ولا ندير لكم باللادان ولا الهبره ديال الدجاج ولا داكشي، درتها لكم بالطبيعيه باش كانت الوالدة كديرها. اييه ها نتوما دابا غادي نمشي بحال هكا، ها تنقاد خبزتي وغادي. نعاود الاخرى ها هي في القصعه، هي راه ضربتها وريها لهم، راه تبارك الله ما هزاتها لياش القصعه. غرديها فوق ال potager، نمسح لك خصني ال potager. نضربها شي رديها شويه. ال potager. وغادي نديرها فوق هادي وغنوريكم عاوتاني عاد داكشي درجه بدرجه. صافي، هانتوما الخبيزه ديالنا ما شهيتكمش. نعم. دابا غادي نثقبوها شي شوية بالفرشيطه. الفرشيطه باش ما تنفخش. اي، باش ما تنفخش. كل واحد شنو تيدير لها، كاين اللي تيدير لها بحال هكا تيخرطها. لا. صافي انا أحسن. هاي دابا انا ماشي مشكل نديرها هكا غير هادشي. شي هاد الفرقيعه شي. ايوا هادي هي، حتى هي بدات تبارك الله تتنفخ ديك العجينه. صافي خليها هكا. صافي دابا كما قال غنخليوها دابا وغادي نمشيو نسخنوا الفران. ها هو الفران ديالنا، دابا غادي نشعلو. يا بسم الله، دابا خصنا نسخنوه مزيان باش ما يعذبناش. ضربات عليه دغيا اليوم. وراه حبسات دابا شي شوية داكشي باش قلنا راه نكملوا الفيديو، نكملوه هنايا ما نخبزوش لداخل. ايوا كما قلت حنا نشوفوا على بركة الله. بسم الله كي جات الخبيزه ديالنا. الخبيزه واش طابت ولا مازال شوية ولا؟ ايوا ان شاء الله راه قومنا هي حشمه. هذه مازال سخون. الله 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 الله. بشوية عليك ما تحرقيش. جات لاصقه في هذاك. بسم الله. وراه طاب تبارك الله، محمرة. شوفي. تبارك الله. سخونة. عندها كي سخونة. سخونة. صافي خرجيها حتى تبردو. يلا غير صافي سدي. هانتوما المشاهدين انا قطعت لكم كما قال الطريف، هانتوما تشوفوا احنا عمرنا بريري ديال اتاي باش هيناكمش. الكوتي غزال. هاي راه خصها تنكل سخونة. دابا راه ما قطعتهاش الطريفات في الطبسيل حيت كبيرة باش نخليوها باش اللي كاين اللي بغى ياكل وبردات نسخنوها. نتوما تشوفوا كي عامرة بديك، شفتوها عامرة بديك البصله، وديك البصله تتبقى تعطيها واحد البنه زوينة، حيت علاش البصله ما طابتش في المقله باش تحرق. ايوا نتوما معنا نفيني معكم فيديو مشاهدكمش من الفوق، وديروها راه غادي تعجبكم. كثر اللي ساكن في العروبية. وكما قلت لكم المشاهدين ديالي دابا غادي نودعكم، والعقبه الجاي ان شاء الله الفيديو الجاي عاوتاني ان شاء الله نجيب لكم عاوتاني شي جديد. وبسلامه عليكم، وتهلاو ليا في راسكم وما تنساوناش في ال j'aime والتعاليق ديالكم الزوينة، وشكرا على الدعم ديالكم، وبسلامه عليكم وتهلاو ليا في راسكم.